ربما يصل جناح ليفربول محمد صلاح إلى إنجاز جديد في الدوري الإنجليزي الممتاز لكرة القدم عندما يستضيف الريدز ليستر سيتي في معركة البوكسين داي على ملعب أنفيلد. كان اللاعب البالغ من العمر 32 سنة عاما يعذب الدفاعات من أجل المتعة طوال موسم 2024-2025 على الرغم من التشتيت غير المرغوب فيه بسبب وضع عقده غير المؤكد. وحطم المزيد من الأرقام القياسية في فوز ساحق ب6 أهداف مقابل 3 على توتنهام هوتسبور يوم الأحد. ولعب صلاح دورا مباشرا في 4 من أهداف ليفربول 6 في المباراة، هدفين من جانبه وأسيست رائع مرتين، ليصبح أول لاعب يسجل ويصنع 10 أهداف في موسم واحد بالدوري الإنجليزي الممتاز قبل عيد الميلاد. كما سجل لاعب تشيلسي السابق وساهم في صنع ما لا يقل عن 10 أهداف في 6 مواسم مختلفة بالدوري الإنجليزي الممتاز، وهو إنجاز غير مسبوق آخر ما عزز قضيته للحصول على العقد الجديد المربح الذي يتمنى المشجعون بشدة رؤيته يوقع عليه. ويتصدر صلاح الآن سباق جائزة الحذاء الذهبي وجائزة صانع الألعاب برصيد 15 هدفا و11 تمريرة حاسمة هذا الموسم، وسيسعى لتحقيق إنجاز تاريخي آخر في المناسبة الاحتفالية يوم الخميس. صلاح على بعد هدف واحد من الوصول ل100 هدف في الدوري الإنجليزي على أرضه، وإذا تمكن الدوري المصري من تسجيل هدف في مرمى ليستر سيتي فسوف يصل إلى 100 هدف على أرضه في الدوري الإنجليزي الممتاز، وهو إنجاز لم يحققه سوى 7 لاعبين من قبل في عصر الدوري الإنجليزي الممتاز: هاري كين، روبي فاولر، سيرجيو أغويرو، تيري هنري، ألان شيرر، واين روني وأندي كول. هم اللاعبون 7 السابقون الذين سجلوا 100 هدف في الدوري الإنجليزي الممتاز على أرضهم، لكن صلاح قد يتفوق على عدد قليل منهم في فئة واحدة. واحتاج صلاح إلى 141 مباراة على ملعب فريقه ليسجل 99 هدفا، وإذا وصل إلى حاجز 100 في مباراته 142 فسوف يصل إلى هذا الإنجاز في رابع أسرع وقت بعد شيرار 91 مباراة، وهنري 113 مباراة، وأغويرو 125 مباراة. ويشير التاريخ وأداء صلاح إلى أنه سيحتفل بتسجيل هدفه رقم 100 على أرضه في الدوري الإنجليزي الممتاز في 26 من ديسمبر كانون الأول، حيث سجل أو صنع في كل من مبارياته 9 الأخيرة في الدوري الممتاز، ولم يفشل في هز الشباك خلال تلك الفترة سوى أمام فولهام. كما ساهم الجناح بشكل مباشر في 6 أهداف في مباريات بوكسين داي السابقة، هدفان من جانبه و4 تمريرات حاسمة، وهو أيضا أعلى إجمالي مشترك مع رحيم ستيرلينغ وسون هيونغ مين. السلام عليكم.